مرحبا يا حلوين، كيفكن اليوم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم جايبت لكم طريقة شاورما دجاج على السيخ، طريقة كتير طيبة وسهلة بنفس الوقت. بالنسبة للمكونات اللي نحنا بحاجتها، أول شي نحنا بحاجة لصدر دجاج. طبعا كل واحد الكمية اللي هو بده إياها. أنا الكمية اللي استعملتها هي صدر كامل ونص. أما بالنسبة للبهارات فنحنا بحاجة فلفل أسود، فلفل أبيض، قرفة، كزبرة يابسة، بابريكا، توم بودرة، عقدة صفرة، وقرنفل، وكمون، وطبعا ملح وحار حسب الرغبة، بالإضافة لحامض وزيت وخل. أما الكمية من كل نوع من البهارات بحاجة لملعقة وسط. بالنسبة للكمون طبعا كرمال ما تكون طعمته كتير ظاهرة بنحط تقريبا نص ملعقة من الملعقة الوسط بالنسبة هاي للكمون، ومنضيف لهم حامض والزيت والخل هي تقريبا من كل نوع ربع كباية. وبدنا نغسل الدجاج كتير منيح. بنجيب الدجاج منقطعه بشكل رفيع مثل ما عم بتشوفوا بالفيديو. طبعا قد ما بتقدروا رفعوها، مش انه كتير رفيعة، بس ما في اي اشكال. نرجع منضيف البهارات والزيت والخل والحامض وبنخلطهم كتير منيح لحتى انه ما يكون مثلا البهارات مجمعين بجهة اكتر من جهة. نتركهم اقل شي ساعة. طبعا اذا بتتركون لوقت اكتر بيكون افضل. نرجع انه بدنا نجيب اول شي 3 سياخ لحمة خشب، ومنجيب حبة بطاطا يكون حجمها وسط لكبير، طبعا افضل تكون كبيرة. منقصها بالنص، ومن الجهة اللي بتكون مستقيمة، يعني ما فيها انه طالعة نازلة هيك، لا بتكون مستقيمة، منحطها بأرض الصينية. نرجع منصير نحط صدور الدجاج مثل ما عم ببين بالفيديو، صدر عكس صدر، بس تصير تقريبا لنص، وبس نوصل للنص منجيب هال3 سياخ اللي جبناهم، طبعا بتكونوا مغسلينهم منيح قبل. منشك صدور الدجاج فيهم لتوصل للقاعدة اللي هي عبارة عن حبة بطاطا. القاعدة حتساعد السيخ انه يكون ثابت وما يقع ما يقلب يعني معكم. من بعد ما نخلص شك الصدورة، اذا حسيتوا مثل السياخ هيك شوي بعاد عن بعض، بتجيبوا هاي الربطة تاعولة الخبز، طبعا بدون ما يكون عليها بلاستيك. بتجوا بتقربوا السياخ على بعضهم وبتربطوها فيها ليكون هيك انه مثل واسع، يرجع يصير ضيق السيخ الدجاج معنا. من بعد ما نخلص منلفها بسانيتا، ومناخد سيخ اللي عملناه ومنحطه بالفرن. تقريبا بدنا نحطه 1.5 ساعة ليكون مستوي منيح كله من جوا. بس يصير مستوي من جوا، يعني بعد هال1.5 ساعة منشيل السانيتا اللي لفيناه فيها كرمال يحمر من برا. تقريبا بنتركه 10 دقايق، او مجرد ما تشوفوه صار احمر ساعتها بتشيلوه من الفرن وبيكون جاهز للتقديم. طبعا فينا نقدم معه بطاطا مشوية او بطاطا مقلية وتوم، خلطة توم. وكمان بنقدر نلفها بسندويشات على الصاج او الخبز العادي، ومنحطها على الشواية. ساعتها هيك اطيب واطيب من انها تكون لحالها بلا خبز. وهون على شمال الشاشة عم تشوفوا العناصر الغذائية لهيدي الوصفة. ما تنسوا لايك والشير والسبسكرايب.